ايه ريقل برك ريقل. محمد قيليني، عودة ميمونة الحاج، الله ينورك. سعد الدين يعلق جميل. واش الحاج مفتاح؟ راني داير live. كملت لايفة. لا تكذب. هذا كنت في ال live الضيق هذا. يمشي يمشي. السلام عليكم، جمعة مباركة علينا وعليكم، ربي يبارك في رزقك الحلال. أم هديل، أم هدية، اللهم آمين يا ربي. حط حط، ما تخربش ما تخربش. يلا طلعنا ال live. Partage partage partagez au maximum. هذه أليتو، الله يبارك، ربي يوفق إن شاء الله، اللهم آمين يا ربي. يلا 102 كاين الجديد الحاج كاين، مرحبا بكم، طلعوا لنا ال live برك. هاي partagez سعدي، لا partagez. نظمتونا هذوك من هيها. مازالوا ما شافوش. 108. مازالوا ما شافوش. يلا ال partage وال partage. كبسوا ولا تحبسوا. كبسوا ولا تحبسوا. كيف يقولوا جليل سلعة وسومة يا حلومة. شحال كوكوط هذاك نوريك كوكوطات. يطلع ال live شوية، طلعونا ال live ونبداو نعطيو لكم ال live. كوكوطه كالفل كاع يمشي affaire. ماهيش affaire. امي تعشوا سعدي، امي تعشوا، امي تعشوا وكيعاودوا يطلقونا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد صلى الله عليه وسلم. عدنا والعود أحمد، وبحمد الله تتم الصالحات، تأتي الخيرات وتطرح البركات. بازار أبو جليل يحييكم وبالجديد يأتيكم. يلا طاقي خالاتك، عماتك، صحباتك، كناتك، سلفاتك، اللي عزيز عليك، اللي تبغيه طاقية، خبرية، ونقزيه، قول له ال live الأجمل والأروع والأمتع والأحسن. رب تاع تيرموس ولا يلا طاقيهم، خبريهم، علميهم. كلهم سلعة الله يبارك ما شاء الله، سلعة دمار. يا عمار. يا عمار يا عمار. حبة الله السوق هود وعلاه كنتم داسين هذه السلعة كاع. شحال كوكوطة من الأولى ما كناش داسين سلعة، لا هندسو سلعة، حنا لا هندسو سلعة، ضخروا فيها وهم. سمية حلومة. خليل علي، ها وليداتك هذو الله يبارك ويحفظ، اللهم امين يا ربي. تحيات راسك. يلا طلعونا live. ال partage ال partage ال partage وثم ال partage والطاقاج والتكبيس. خاصني فنجان قهوة وحليب بيض، مازلنا ما دخلناهمش. كان هذا service. كان هذا أجيلي أو ديلي. شاك تقول يا جليل؟ نجي في اوت ان شاء الله نزوركم. مرحبا. شوية ساعدونا. اهلا وسهلا مرحبا. يلا راك مقلال، يلا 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 طلعونا ال live، طلعونا ال live ال maximum، خلينا نوريكم حويجات اللي جبناها لكم اليوم ونسطاليو ونروحو نرقدو نصبحو خدامه. شاك دير؟ ملحة. اش درت هذا ملحة؟ هي تخدم قراد مالها، هي تخدم غراد مالها. ها؟ شحال الكوكوطه؟ الكوكوطه درنا لها مسومة مليحة الله يبارك، انا نقصنا لهم كاع في السومه. كاين ب 400 380، ب 400، ب 550، ب 620. كوكوطات الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن، بالطابع وال garantie، فيهم les couleurs الله يبارك. يلا درك نعتوكم، درك نعتوكم. حط عني يا جليل، هيها يا جليل حط عني ما شاء الله تبارك الرحمن. العمري تحياتنا السي العمري، ورينا ال service قهوة حليب نتاع الفناجل. هذا ب100,000. باطل ببلاش، باطل ببلاش. ربي يجيب السوق. ديو هاو ديو ديقو. تحياتنا سي ديو، الراجل الزين، الراجل الخلوق، الراجل الطيب. شحال الكوكوطه الحمراء؟ 550 كوكوطه الحمراء، 550. كاين هكذا وكاين هكذا في ال golden في ال doré، وكاينه في ال rose، هاي ال rose، وكاينه في ال uni هكذا inox direct، كيما تبغي كيما تبغي كاين. يلا طلعونا الله يبارك، خلونا نعطوكم السلعة اللي جبناها لكم فما نطولوش عليكم. بنصطاليو السلعة ونروحو نرقدو ثاني. هنا جبنا لكم تيرموس الله يبارك شاب الله يبارك، ها تيرموس ما شاء الله تبارك الرحمن، فيها 3 كوليرات ما شاء الله تبارك الرحمن، حاجة ما شاء الله، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. السلعة الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن، السلعة تهدر على روحها، تعبر على روحها، سلعه ما شاء الله. الطاقاج الطاقاج الطاقاج، طاقيها وخبريها وعلميها. الطاقاج وال partage، كبسوا ولا تحبسوا، فيها كوليرات الله يبارك ما شاء الله، كيما هكذا كرام وبيضاء وكحله، سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. السعر تاعها ثاني شباب بزاف، لا 680 لا 690 لا 700 لا والو، السعر ما شاء الله. الزليف شحال؟ دوك نعطيك شوف، كاين الموديل هذا 3 سنين ضمان، فيه les couleurs، فيه normalement فيه 6 les couleurs، ما حليتش les couleurs كلها، فيها 6 les couleurs، هذه كوليرات ما شاء الله. مازال فيها البيضاء ولا كوليرات ما شاء الله. ايوا يلا طاقاج طاقاج طاقاج، ورينا الطبسي تاع 50. طار الحمام خلاص، رحت المولاي لقيتو كمل، جبنا لكم طبسي واحد اخر، طبسي تاع 50 كمل ما كانش. الترموس الله يبارك هذه 720 الف الزوج، الزويجه كيما هكذا، زوج، واحدة الكنه واحدة العزوج ب 720. تيرموس الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. تيرموس اللي داوها علينا ما يعرفوها مليح. سلعه ما شاء الله فيها les couleurs شابين، فيها زوج، واحدة الكنه واحدة العزوج ب 720 الزوج. حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. 3 سنين ضمان الله يبارك. شفت ال noir الله يبارك تاعها، سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. البازار عمر سلعه كيما زمان، حاجة تفرح ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. طيح السومه برك تاع السلعة تهبط برك ان شاء الله، ونعمر لكم اكثر من زمان ان شاء الله. السلعة ما تدخل، السلعة هي قليله، السلعة هي قليله. couleur rose الله يبارك، couleur هذاني الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه 720 وهذه 620 فقط يا مدام، لا 680، هذه ال couleur 620. فيها كولرات شابين الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. عبص يسيل. service complet يدخل من بعد غدوه. عندنا هكذا service هذا ربع، هذا 580 فيه les couleurs، trois couleurs فيه. سلعه ما شاء الله. بعث لك ال bon تاع التيرموس، ما بعثكش. زين ما بعث. هذا التيرموس كي بعثنا ال bon تاعها برك، طرحناها بلا bon. فيها الله يبارك كولرات شابين، الزجاجة rose، 3 سنين ضمان، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن، حاجة ما شاء الله يا مدام. ها اللي ربحوا الباك بالبركة عليهم، واللي ما ربحوا ان شاء الله العقوبة للعام الجاي. حتى الله يبارك ما شاء الله. كاين هكذا موديل، كاين الموديل هذا الله يبارك، ها موديل ما شاء الله فيه les couleurs غير الشبوبيه مدام، كولرات ما شاء الله تبارك الرحمن. ترموس حمر الوجه هذه الله يبارك. سير انا اللي قلت هذه 750، هذه 750. اكيد تشوفي يسك توحي الله يبارك. وكاين هذا الموديل الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن، ثاني فيه كولرات ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعه ما شاء الله. ها مرشوم مرشيم الله يبارك، فيها couleur هكذا، فيها couleur هكذا الله يبارك، فيها couleur هكذا الله يبارك. بعثوا لك وين؟ سما ما نديرهم الصوم حتى قولوا خاكم sixième ثم، قولوا خرجنا باش راكم sixième، راكم sixième يا اخي ثم قول. كيف مش ايه كل موديل يقولوا قدا خالص. عندنا البرات هذا الله يبارك، حاجة شابه الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. ثاني هذا 250 250 inox vrai، حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن. وكاين هذا 280 الف، وكاين الكبير هذا الله يبارك 320 في الدورية، حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن. وعندنا هذا الموديل الصغير تاعو 295 في الدوري، حاجة شابه الله يبارك، حبه ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. كنا قاطعين من الياس من المعان ام حسين، يدخلوا ان شاء الله باذن الله، يدخلوا باذن الله يدخلوا. كاين les modèles ثاني هذو نعطيكم السعر تاعهم، يبعث لي bon برك ونعطيكم السعر تاعهم. موديلات شابين ما شاء الله تبارك الرحمن، حاجة ما شاء الله يا مدام. ورينا رافع تاع les épices وشحال السوم. كاين موديل ثاني هذا شباب في ال original، حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن، وكل فيهم les motifs، فيهم les couleurs الله يبارك. نروحوا لكم اروح وراه السلعة اللي قلت له وريها، قلت له جبد هذه السلعة. وين السلعة؟ بزاف السلعة. عندنا الله يبارك جبنا لكم هذه الجزوه هذه تاع القهوة، طيبوا بها القهوة الله يبارك، شابه ما شاء الله تبارك الرحمن، السلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. السعر تاعها الله يبارك هذا شباب بزاف، 30000 30000 30000 ال huit وال dix، ولا ال dix هذه هي ال dix، ها وال dix نتاعها ثاني الحجم الكبير 40000، 40 تاع قهوة تاع حليب تاع شابه ما شاء الله. اليد نتاعها الله يبارك، اليد نتاعها كش ما تطيح، هاك اليوم هاك طيح. اليد نتاعها حطب الله يبارك. السلعة هذه السومه تاعها 40000، 40000. والكبيرة وراها الكبيرة نتاعها، هاي وراها، هات لي الكبيرة تشوف. سلعه ما شاء الله 30000، 40000، والكبيرة خلاص 50000 وادعي لي. حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. السلعة ما شاء الله 50، 30، 40، 50. وعندنا ذي colorée الله يبارك شابه ثاني، هذه ب50، وهذه الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن 60000. فيها les couleurs، فيها ال vert، فيها حمراء، فيها هكذا ال rose، les couleurs ما شاء الله تبارك الرحمن. السلعة والسومه. الترموس الارجو شحال؟ دوك انا يبعث لي البوباك نقول لك السومه شحال، ما على باليش شحال السومه تاعها الله يبارك. السلعة ما شاء الله تبارك الرحمن، هذه قلنا 50 و60، وكاين 30، 40، 50. جبنا لكم هذا الطاوه، الطاوه trois pièces الله يبارك، فيها ال 12 وال 14 وال 16. سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن تاع كل يوم. السعر تاعها الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن 60000 يا مدام. trois pièces، trois pièces ب60000، حاجة ما شاء الله. و la quantité راه كاينه، كاع تديو كاع تعبيو. جبنا لكم هذه ال friteuse، friteuse الله يبارك، الحجم تاعها الكبير 24. سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن، السعر تاعها الله يبارك ما شاء الله تبارك 240000، 240، 240 يا مدام. هذه جبنا لكم ثاني، هذه الله يبارك ثاني trois pièces، طاوة trois pièces ما شاء الله تبارك الرحمن. سلعة ما شاء الله تبارك الرحمن، السعر تاعها trois pièces كيما هكذا ب 50000 وادعي لي. السعر شباب بزاف ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعة ما شاء الله تبارك الرحمن، والسعر تاعها 50000 فقط. جبنا لكم couscoussière ثاني، هذه فرق couscoussière الأخرى، هذه ال huit. هذه ال huit، 8 لتر الله يبارك، شابة بالقطة نتاعها، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. سلعة finie الله يبارك، سلعة ما شاء الله. هذه السعر تاعها 250 ال huit، 250، 250 يا مدام. للطعام بركوكس، سلعة ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعة لوزي يا مدام 250. وكاين ال 10 نتاعها، ال 10 نتاعها 280، 10 لتر 280. وكاين هذه 8 لتر ب 250 يا مدام. سلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. زيد وراها المقلة، مقلة حطيتها ثمن. يا la série، la série جبدها توري لي في معارقك. عندنا هذه الله يبارك السلعة ما شاء الله تاع الشيف، حاجة شابة ما شاء الله تبارك الرحمن. السعر ولا في المنام يا مدام ولا في الأحلام. الأخضر تحياتنا الله يبارك، توحشناك الأخضر. سلعة ما شاء الله تبارك الرحمن، السعر تاعها كما تشوفوا 70000، السعر دمار يا مدام 70000. سمعتي ولا 70؟ وكاينه لي اكثر منها شوية، ال 24 شاف اللي ما داش المقله ما تدي 80، 80. وكاينه لي اكثر منها الله يبارك، مقلة ما شاء الله تبارك الرحمن، مقلة في الشاف 90، سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. وكاينه لي اكثر منها، هاي ليك هذه ال 28 100000، 100000، الكبيرة ب100000، حجم كبير 100، ومن بعد تجي تحتها 90، هذه 90، ومن بعد تجي 80، ومن بعد 70. ما شاء الله تبارك الرحمن. هات لي الطواوي وراها سعد الدين، هات لي السلعة هنا خليني نوريهم، خليني نروح نستفها. هات لي الطاولة ال quatre pièces، 5 pièces، هات ال trois pièces. هاك طالق روحك. طيب. وش بك طالق روحك كذا؟ جبيك هذا سلعة جديدة عن عمي. جبنا لكم هذا تاع المكسرات الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا هو ال solde تاع المكسرات الله يبارك. هذا كان يدير 30000 راه 20000 برك. يجيب les modèles وحط هنا les modèles كل 3 pièces. جيب لك طالق روحك هكذا. جيب خلينا نورو لهم راه نصطاليو راه علينا الحال. هذا كان 30 راه 20 برك 20000. 20,000، 20 mille وادعي لي، 20,000 يا مدام. وهذا تاع 40,000 اللي فيه ال doré تاع 40 mille راه ب30,000، 30 mille ال doré ب30 mille وال argent 20 mille. سما تدي واحد doré واحد argent ب50 mille، حاجة ما شاء الله. la quantité راه كاين، الله يبارك، كاع تديو، كاع تديو، كاع تعبيو مكسرات، حاجة شابه، الله يبارك، ما شاء الله تبارك الرحمن. سلعه في الجود، ما شاء الله تبارك الرحمن. جبنا لكم هذا ال plat inox، ورا ال plat inox كل موديل حبه حبه حبه. ورا plat inox، الله يبارك، ها بسيارة، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعه ما شاء الله. المحل وين بالضبط؟ المحل جاي في شارع عساس مختار بجانب الامن الحضري الاول. شنو يا روح ابدا لي بالاخر، بركات لي السلعة اللي نوريها بعد الترموسيه الاخرى. اروح اعطيني، جيب هذيك السلعة وروح اعطيني les modèles تاع inox vrai، حاجة شابه الله يبارك فيه. فيه خمسة les motifs، خمسة les motifs. هذا inox مش قصدير ولا ما يصدد، ما يحول، ما يزول، ما يزنجر. سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا béissière، ها اللي تقراها ورا béissière d'origine، حاجة شابه ما شاء الله. اعطيني les modèles تاعهم تشوفها تاع ال béissière، السوم نتاعو شابه بزاف. فيه ال carré، فيه ال ovale، فيه ال rond، فيه. حسام دخوش، ارحي ارحي، تحياتنا سي حسام وناس تيسمسيلت. طبسي ovale شحال دوك نعرف، اعطيني كل موديل حبه حبه حبه. هذا الله يبارك فيه خمسة les motifs، الله يبارك. هذا يدير 30,000، 30 mille، 30,000 يا مدام في ال inox، في ال inox، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعه ما شاء الله. ورينا مرافع تاع les épices، دوك نعطيك مرافع تاع les épices، كاين les modèles بزاف مرافع تاع les épices، دوك نعطيك. كاينه الطابونه هذه ثاني، ها طابونه بالبلاطو تاعها تحت يتنحى، حاجة ثانية ما شاء الله تبارك الرحمن. ها بالرجلين تاعها تحط دير 720 طابونه هذه. هذا inox، هذا 30 mille، 30,000، فيه خمسة les motifs، الله يبارك، خمسة les motifs inox vrai. هات هات les motifs، هات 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 هذاك صاي جبتو ال carré هذا. وكاين هكذا في الموديل هذا، زيد لي ال ovale حبه حبه برك، زيد لي ال ovale، ها من هي ال ovale تاعو، هو فيه خمسة موتيفات. كاين هكذا الله يبارك كاع بالطابعه، هاليك يصدد يزنجر رديه، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعه ما شاء الله. والسعر تاعو 30 mille، فيه ال carré قلنا، فيه ال rond، فيه ال ovale مخدوم كيما هكذا، هذا ال ovale تاعو شباب بزاف. فيه ال ovale simple هذا جاي هكذا simple، وفيه هذا كيما هكذا، فيه ال simple، فيه هذا، فيه double trait، وفيه اللي فيه trait واحد فريد، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. سما موديل ثلاثة هكذا في ال simple، أربعة خمسة، 30 mille وادعي لي. شحال طابونه؟ طابونه قلنا 720، حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن، 720,000، حاجة ما شاء الله. اصبري نحلوها، ها كاينه محلولة، ها هاي محلولة، هاي محلولة، ها هو السعر تاعها 720، حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن، حاجة ما شاء الله. فيها هذا هنا كش ما يقطر ولا كش ما حاجة تطيح هكذا هنا في البلاطو هذا، تستخلقش الارضية، فيها كش ما تحطيه فوق صوالح ثاني تحت، حاجة ما شاء الله. 720,000 بال garantie يا مدام، سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعه ما شاء الله، 720,000. زيد اعطيني السلعة الاخرى اللي مازالت عندنا هكذا. والطاوله جبت لي غير trois pièces، ها عندنا هذه الطاولة الله يبارك ما شاء الله ثاني تبارك الرحمن، ها عندنا فيها هذه ال 14. هذه شاف حاجة شابه ما شاء الله. 14. هاتي ال trois وراه. وهذه 16، 16. وعندنا فيها 18، الله يبارك، 18 والكبيرة خلاص 20. حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. السعر نتاعها باطل ببلاش، حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن. السعر نتاعها يا madame choc، prix choc، 200 mille وادعي لي في ربعة 200 ألف. ارحي ارحي والرحي مطلوب. هذه في ربعة ب 200 mille، السلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه ال trois pièces الأخرى هذه كيما هكذا، كيما هكذا اللي كاين منها ورا. هاي هاي ورا، هاي هات تشوف، اطلق روحك. كاين هكذا ثاني quatre pièces ب 200 mille، 200، 200 الف رحي. وعندنا ال trois pièces الله يبارك، ها trois pièces الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. في ثلاثة الله يبارك، النوعية الغليظة الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. سلعة ما شاء الله. والسعر بحال 160 ل 170، 130 يا مدام، 130 يا مدام، 130. كوكوطة صغيرة شحال؟ كون عندك كوكوطة صغيرة هذيك 380، 380 في ال golden، حاجة شابة الله يبارك. ولا تحبي هكذا كاع السلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه الصغيرة 380 ألف. كاين اللي أكثر منها شوية، ها ب 400 ألف، أكثر من الحجم، ها 400 mille. وكاينة هكذا اللي كثر عليها خلاص ب 550، 550 يا مدام. سلعة ما شاء الله تبارك الرحمن بال garantie. قلنا 380، 400، 550 يا مدام. هاي 550 فيها les couleurs ثاني، الاحمر فيها les couleurs. عندنا هذه الله يبارك طبعا ثاني في الشيف، حاجة شابة ما شاء الله. السعر نتاعها الله يبارك ثاني ما شاء الله تبارك الرحمن ب 100 mille، 100 ألف. ها 18 سنتيم ب 100 mille وادعي لي، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. عراس سطيف الحاج رشيد يا دولة الله يبارك فيك. الكوكوطة ما كانش الالوان الاسود، اللون الاسود ماركيناه وما لقيناهش، ماركيناها اسود ولقيناها doré خاطر جاية. وكاين هذه الكبيرة الله يبارك الفا 120، 120 mille، 120 mille وادعي لي، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. سلعة ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعة ولا في المنام. زيد اعطيني les modèles. اش طلعتو الفوق؟ اش طلعتو الفوق؟ كنا الطاوة هذه 60 ألف، trois pièces، trois pièces ب60 ألف، ب 60 mille. ça y est هاي، ça y est هاي وراه كاين la quantité كاع تديوه. وهذه الله يبارك 50 ألف، trois pièces تاع كل يوم، تاع الدوام، تاع الحي ما يباتش. وغدوة ثانية عندنا سلعة بربي إن شاء الله زيد نحطوها لكم بإذن الله. عندنا ال bateau ثاني هذا 120، عاوز دخل كمل وعاود دخله 120، 120. la choix ثاني راه مازال متوفر 185. سلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. الترموس من بعد نصوروها ونبعث لكم البريات تاعها، بعد نصوروها ونبعث لكم البريات تاعها. ومازالوا les modèles ثاني تاع ترموس ما طرحناهمش. زيد اش مازال ما وريناهاش؟ اش مازال حاجة جبناها ما وريناهاش؟ فراج المقلة ثانية يسوم مليح الله يبارك، ما ترطوش l'occasion. السلعة ما شاء الله تبارك الرحمن، المقلة ببلاش 70، 80، 90، 100. ارحي برك، ارحي برك. هذه راه فيها les couleurs ثاني، فيها les couleurs ثاني 240، فيها كولارات ما شاء الله تبارك الرحمن. الحمراء فيها كولارات ما شاء الله تبارك الرحمن. الكوكوطة ثاني فيها les couleurs. الطبسي هذا راه بزاف كاين متوفر ثاني الله يبارك، بزاف la quantité ما يخلصش كاع. الحاج كاين رواحات، الرواحات ما كانش، كملوا الرواحات ما كانش. هيا دمتم في رعاية الله وسعوا هذه السلعة، وغدوة بابي شانس ندير لكم live ان شاء الله باذن الله. ادعونا ربي.